هذه هي فيها القجاع الكولاسه 3-0 الايدي 6. كي جاكم الماتش شرشموكم بهدلوكم داوكم وجابوكم خلاوكم ما عارفين لا طلعوا ولا تنزلوا. وتحياتي لولاد الرقاصه، تحياتي ولاد الكشري، تحياتي ولاد فيفي عبدو. راه جايين نوبتكم نهار الاثنين حتى نتوما فوق الشوايه باش تعرفوا باللي حنا كنلعبوا كره ماشي كنشريوها. وسير دابا شكي في الطاس قول لهم راه ضربونا ب3-0. اما كان الله يعطيك صحيحتك. وما هاد الجيل هذا تبارك الله اللي جاي ويلي طيح اكثر من نايض والنايض فاتيكي. وديما مغرب فاش ما بغيتو في جميع المجالات. هانتوما كتشوفوا بعينيكم. تهلاو ليا في راسكم. بردها الكرغولي. ايوا واش غنقول لكم اخوتي، رسميا طلقوه ما فيهاش الكلام، طلقوه. هاي ما عندكم ما ديروا دابا حاجه وحده اللي تقدروا ديروها هي هذه. عودوا الى الجزائر لا نريد شيئا. شي شارين معنا العيب على والو، حنا ديما نازلين عليكم بالكبار بالصغار بالعيالات بالبنات بكل شيء. ولكن باش تعجبني الجزائر ما تنساوش حبابهم وصحابهم، بويت ليهم وبويت الميسر وبويت السنغال. خاص يكون لكم الشرف. واخا خسرتوا ب3-0 ضد المغرب راكم لعبتوا مع ميسي ديال المغرب، شبيه ميسي، ابراهيم الرباج ربجكم اليوم. ما في خباركمش ابراهيم الرباج واحد الموهبه تبارك الله ما شاء الله، مازال خازنا عليهم القجع ان شاء الله للمستقبل. غوجدوا راسكم، المغرب كله مواهب. ايوا ودابا عاري عليها شي شطيحه. المغرب 3 الجزائر 0. ايه المعلم، لا جديد يذكر ولا قديم يعاد. فوز ديال المنتخب الوطني المغربي على نظيره الجزائري في بطولة شمال افريقيا المؤهلة الى كأس افريقيا. صراحة الخوت تبارك الله وصل على النبي على هاد الوليدات هادو، والله يخليهم لينا والله يخليهم لوالديهم. ترى واحد الفنيات واحد الكرة عندهم نقيه حلوه ضريبات تيكي طاكا. شوف معايا السرعه في التحولات. وهاد ابراهيم الرباج تبارك الله مكسب كبير للكره المغربيه. وترى بحال كنتفرج في ميسي في اعز اياماته. تبارك الله وصل عن بينهم. وفرق كبير ما بين حاليا الكره المغربيه والكره الجزائريه. قراوهم الكره ديال بصح، وماشي اول مره، راه ماشي اول مره تنخرجوا معاهم بطريحه. وفي الاخر داروا واحد اللقطه مع الحكم ديال المباراه. شوف معايا والله حتى لقطه باش تعرف ان هذا الجيل هذا ترى طالع جيل مجهد تبارك الله وصل عن عليه وجيل مفروح. شنو داروا للحكم؟ عرفتي اش غيديروا في المونديال ديال 2030؟ تسناو غتشوف. هاد الساحه اللي دائما كنشوف فيها تجمع ديال الجماهير اللي كتلعب ضد ريال مدريد في الشامبيونز ليغ، واليوم كاين تجمع ديال الجماهير المغربيه قبل ما نمشيو للماتش ديال المنتخب ضد الاكوادور.